السلام عليكم ورحمة الله. اولا انا مش بسجل الفيديو ده لاهلنا اللي بيقصفوا لان هم اصلا مش في حاجة لكلامنا، ولكن انا بسجله لنفسي وليك وليكي. رقم واحد، ما تستغربش من اللي بيحصل هناك، واسمع قول الله عز وجل: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. زي ما انتم بيتقتل من عندكم بيتقتل من عندهم، وزي ما انتم بتجرحوا هم بيجرحوا، وتلك الايام نداولها بين الناس. فالمنتصر النهاردة مغلوب بالامس، والمغلوب بالامس منتصر النهاردة. وشوف بعدها ربنا بيقول ده بيحصل ليه: وليعلم الله الذين آمنوا، وهذا علم يقيم به الحج على العباد، ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين، وعشان يصطفي منكم شهداء، وليمحص الله الذين آمنوا، ويختبر أهل الإيمان ويبانوا على حقيقتهم، ويمحق الكافرين فيذل الكفر وأهل الكفر ويهزمهم. ثم يقول الله عز وجل: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ما هو دخول الجنة مش كده، ولازم يكون في امتحان واختبار، والاختبار والامتحان بقدر الله، وكل اللي بيحصل في الدنيا بقدر الله. ولازم تبقى فاهم ان اهلنا هناك هم في حالة عطاء تام، ولكن بمنظور اخروي مش منظور دنيوي. فلو بصيت بالمنظور الدنيوي هتشوف قتلى وهتشوف جرحى، هتشوف قهر وظلم واستضعاف، ودي حقيقة ولكن مش كاملة. عشان لو بصيت بمنظور اخروي رباني هتجد بلاء واختبار، وهتلاقي ستر وكرم لأهل الإيمان. هتجد قتال ولكن هتجد تمكين، هتجد قتلى ولكن هتجد كمان شهداء يدخلون الجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. هتجد قضية تم إحيائها، العالم كله كان بيحاول يموتها، قضية خذلها القريب والبعيد وكأنها اتنست، ترجع تاني القضية على أولى أولويات الأمة. وكلمة جهاد في سبيل الله ترجع تاني، كلمة بيت المقدس ترجع تاني، كلمة شهداء ترجع تاني، كلمة أمة الإسلام ترجع تاني، وخط واضح يرجع يترسم ما بين اللي الأمة كانت عليه وما بين الأمة المفترض إنها تروح ليه. فالبلاء كبير ولكن برضو العطاء كبير، وهي دي الدنيا وكله بقدر الله. تاني حاجة، لو فينا فعلا حد غلبان إحنا ولا هم اللي هناك، فبجد إحنا اللي غلابة وهم اللهم بارك. إحنا مضحوك علينا وفي درجة دنيا، وهم شافوا الحقيقة وفي درجة عليا. واسمع قول الله عز وجل عشان خاطر تعرف ترتيبنا ايه عند ربنا: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. فوالله هم أفضل مننا كلنا، وأفضل من رجالنا ومن نسائنا ومن شيوخنا ومن علمائنا ومن حكامنا، وجنودهم أفضل جنود الأرض الآن بقتالهم في سبيل الله، ولو كان فيهم ما فيهم من الضعف. وكل واحد ممكن يتوهم غير كده. أنا هسألك سؤال واحد: أأنت أصدق أم الله؟ هم فين وإحنا فين؟ زعلان عليهم ليه؟ تفضيل الله عز وجل ليهم رفعهم في مكان تاني خالص. ولو فكرت شوية قد كده وبصيت على حالنا هتعرف الفرق. ده خايف ينزل بوست ينصر القضية عشان خاطر خايف على التعاقدات بتاعته، وده خايف يتكلم عشان الفريق بتاعه ما يزعلش، وده خايف ان هو ينطق عشان حلفائه ما يزعلوش، وده بيزايد على كل الناس وربنا سبحانه وتعالى اعلم بالنوايا، وده يوم ما اتحرك وكسر الدنيا طلع بيان، وده مش فارق معاه اي حاجة، مهم ان الشخصيات اللي هو بيحبها يفضل يلمعها، وده مش بيفكر ان هو ولو يساعد، وده حتى مش عارف ان هو يوصل المساعدة، وده بيقول انه عايز ينصر القضية بالحق فعمال يشتم في كل الناس. شوف الهزلية والعبثية اللي احنا فيها، وقارن بقى بيننا وبينهم هناك. انا شفت فيديو بتاع واحدة ست واقفة تحت بيتها المنهدم بتصرخ وبتقول يا رب ما هدتش الا لما شافت بعينيها وسمعت بودانها الصواريخ وهي بتتحرك. عشان كده عايز اقولك ان المقاييس مختلفة، اللي بيفزعك هنا هو ممكن يهديهم هناك، وربنا يسامحنا على عجزنا وتقصيرنا. وهنا في سؤال مهم جدا: هو ده طب كله بيحصل ليه؟ والإجابة كله بقدر الله عز وجل. الله عز وجل يقول في القرآن: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. لازم تبقى فاهم إن إحنا في الدنيا في امتحان واختبار، وإن السؤال ده والاختبار ده صعب جدا جدا، بس هو برضه اختبار. والله اللي بيعملوه اليهود ما هو إلا قدر الله عز وجل فينا، وبفضل الله عز وجل، وبوجود المجاهدين في سبيل الله، وبوجود أهل الإيمان والصدق. اللي بيعملوا
اليهود ده كأنهم بيلفوا حبل المشنقة حوالين رقبتهم، وتوشك كل هذه البلايا أن تكون أسباب النصر. وجيل بيتربى تحت القصف والهدم مستحيل يغيب. وزي ما ربنا سبحانه وتعالى بيقول ألا إن نصر الله قريب. وأنا عارف إن ممكن حد يقول أيوة ده قضاء ربنا بس ده مؤلم جدا، والإجابة طبعا مؤلم وشديد الإيلام كمان، ولكن يترتب عليه من الخير ما الله عز وجل به عليم. بص لتماسك الأمة دلوقتي وتماسك الشعوب الإسلامية وانت تعرف الخير الكبير ده. حتى كتير من الممثلين والمغنيين نصروا القضية، حتى اللي مش حاسس بالقضية مثل إن هو عنده قضية. فالتماسك ده والتلاحم ده له تمن، وتمن كبير كمان. ومن أعظم الخير إن ربنا سبحانه وتعالى يتخذ شهداء، ودي حاجة ما يعرفهاش إلا الشهيد نفسه وأهل الإيمان اللي بيحبوا الشهادة. وبرضه من أعظم الخير ارتفاع أهل الإيمان وتمحيصهم وتطهيرهم ومحق الكفار والمنافقين وتقليل قيمة الباطل وإعلاء قيمة الحق ووضوح رؤية المنافقين من غير أي ريب. وفوق ده كله قتال الكفار وقتال اليهود وتحرير المسجد الأقصى إن شاء الله. فخير كبير نعرفه وخير كبير لسه هنعرفه، وأقدار الله عز وجل وإن كانت مؤلمة إلا إن فيها خير كتير. وهنا لازم نبلغ بالنتيجة الحتمية اللي ربنا سبحانه وتعالى بلغها في القرآن، فقال كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. فالنتيجة حتمية وكلنا عارفينها وربنا بلغنا بيها في القرآن. الموضوع بس موضوع وقت، وكمان موضوع تأهيل، لأن النصر ده هيجي على ايدين رجالة، فلازم احنا نستحق النصر عشان يجي على ايدينا النصر. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى بيقول في القرآن وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. فييجوا ناس يستحقوا ان يجي على ايديهم النصر فينتصروا. فاللهم اجعلنا من المنتصرين. وفي النهاية عايز اقول لك على كام حاجة لو تقدر تعملها لو انت مش من اهل الرباط هناك. رقم 1 الدعاء للشهداء بالقبول، وللمجاهدين بالنصرة، وللجرحى بالشفاء، وللمبتلين بالصبر، وللي هدمت بيوتهم بالستر، وفوق ده كله نصرة المسلمين كلهم وتحرير المسجد الأقصى وهلاك اليهود وربنا يعفو عنا. تاني حاجة التبرع في أبواب التبرع المضمونة اللي بتوصل لهم جميع أنواع المساعدات. تالت حاجة ودي مهمة جدا اتعلم القضية ووعي الناس اللي حواليك بيها، حتى لو هتسمع فيديوهات عن تاريخ فلسطين وتاريخ المقاومة، وخليك عارف ان هي حركة جهاد إسلامي مش مقاومة شعبية وخلاص. خليك عارف ان فلسطين مسلمة وأرض مسلمة وانها لازم ترجع للمسلمين، وان القدس فيها المسجد الأقصى أولى القبلتين وثالث الحرمين، وان القضية قضية إسلامية مش قومية ولو لعبوها سياسة. رابع حاجة اعلن موقفك قدام الدنيا كلها، نزل بوست وصورة وفيديو على كل مواقع التواصل الاجتماعي. لو انت بتتكلم بالعربي يبقى بتدعم اخوانك المسلمين في كل مكان، ولو انت بتتكلم اي لغة اجنبية نزل فيديو باللغة اللي انت بتتكلم بيها. عايزين فيديوهات بكل لغات الدنيا بتتكلم عن فلسطين. عايزين نشيل قضية ان احنا اللي نرفع الوعي للشعوب المضللة، دي قضيتنا محدش هيشيلها غيرنا. ولو شفت باللغة اللي انت بتتكلم بيها مليون فيديو نزل المليون واحد، ولازم يبقى لك صوت. خامس حاجة وده امر مهم جدا، ربي نفسك وصلح نفسك واهل نفسك. ربي نفسك على الهمة العالية والانفة والعزة. اهل نفسك ان انت يكون ليك في يوم من الايام دور، ودور كبير كمان. يمكن دورك الكبير اصلا موجود بس ما جالكش عشان ما تستحقوش. فتعلم وصلح نفسك وشارك في الحياة وما تكونش شخص جامد. ليك صوت وليك لازمة، ولازم تبقى مؤمن بنفسك ومؤمن بقدراتك. ربنا سبحانه وتعالى اعطاك قدرات عشان خاطر تستخدمها مش عشان تجمدها، فلازم تشتغل على نفسك. اما اخر حاجة هقولها لك فهقولها لك عشان خاطر تكسب لو ما عرفتش تكسب حاجة، لان الناس هناك كسبانة وكسبانة كتير قوي، ولو ما كسبتش زيهم فانت هتخسر كتير. هي بس عايزة قلب قوي وقلب صادق، فيا رب يرزقنا الصدق والإخلاص. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق.